مساء الخير. النهاردة معانا 3 تجارب حقيقية من إعداد الكاتب أحمد جمال سليمان. كالعادة بأكد إن التجارب الحقيقية صعب نعرف صحتها من عدم حدوثها، فببساطة أنا كل وظيفتي بنقل ليك اللي حصل مش أكتر، وانت عليك تصدق أو ما تصدقش، ده قرارك في الآخر. يلا نبدأ. التجربة الأولى، حكايتي ابتدت لما كنت عايش في الجيزة أنا وعيلتي زمان، وكان ساعتها عندي 12 سنة. ارتبطت بجدي الفترة اللي كانت قبل موته بشكل قوي جدا، لأنه كان أكتر واحد بيلعب معايا وبيقضي معايا أغلب الوقت، لحد ما عدى عليا 6 شهور كاملين ما شفتوش فيهم. وكل شوية والدي ووالدتي كانوا بيقولوا إنه مسافر، لحد لما في يوم قالولي إنه ميت بقاله 1.5 شهر، وما كانش في مفر ليا أنا وأختي إلا إننا ما نقبلش الموضوع. فضلنا نعيط ساعتها في أوضتنا، ووالدي ووالدتي هدونا بالكلام المعتاد اللي بيتقال في المواقف دي، وسابونا الليلة دي وخرجوا، وكانوا متفقين مع خالتي إنها تيجي تقعد معانا لحد لما يرجعوا من بره. مشوا فعلا، وفضلت أختي بتلعب في الأوضة لحد ما نامت، وسبتها ورحت على التلفزيون. قعدت قدامه لحد ما الساعة جت 7، وحسيت إن في حد بيخبط على الشباك. ببص لقيته جدي كان واقف ورا الشباك. خفت ورجعت أوضتي، وبعدها تقريبا بنص ساعة رجعت سمعت صوت خبط على الباب، مرة واتنين وتلاتة، لحد لما خرجت من الأوضة لقيت في خيال حد ورايا. ببص لقيته جدي قدامي. ساعتها جريت على أوضتي واختفى كل شيء، لحد لما جت خالتي وقالت لي إني بخرف، وأكيد ده كلام عقل الباطن، بس ما صدقتش لحد وقتنا ده، خاصة إن جدي جالي المرة التانية بعدها بحوالي 6 سنين، لما كنت راجع من امتحان الثانوي أنا وماما، واتقلبت العربية بينا في حادثة. ما حصلناش كسور وما تأذناش قوي، بس الإسعاف جت، وشفت جدي جنب المسعف اللي كان بيعالجني، وبكل هدوء بيقول لي انت كويس. انا من ساعتها تقريبا اتقلبت سيرة جدي من ذكريات حلوة معايا لخوف. ما حكيتش لحد تاني اللي حصل معايا، لاني حسيت ان هما مش هيصدقوني، لان الشاهد الوحيد كان انا. التجربة التانية، انا شغال حارس امن على مصنع اغذية في منطقة مقطوعة في اسكندرية. بخلص ورديتي وانا الوحيد اللي ورديتي بتبقى جوه المصنع نفسه، فبخلصها الساعة 6 الفجر وادخل اوضتي اللي جوه المصنع. حكايتي بدأت في ليلة عادية قفلت فيها المصنع وخلصت الوردية، ودخلت انام في اوضتي وانا مش قادر امشي من التعب. حطيت جسمي على السرير ولسه هنام، لقيت عين بيضة تماما ووش زي ما يكون وش بشر معايا في الأوضة وقاعد قدام السرير. العفريت او الجن او ايا كان بتسموه ايه ده ابتدى يتكلم ويقول لي ما تخافش، انا مش هأذيك، انا بس طالب منك طلب. ما نطقتش، بس هو كمل، انا ميت هنا جنب المنطقة من سنين في المقابر اللي جنبك، ما لقيتش غيرك ينفع اكلمه، خاصة ان عندي حاجة لسه ما عملتهاش. في شخص كل يوم بيزور قبري الصبح عشان بيكون محتاج اي عطف عليه. كل يوم الشخص ده بيكون محتاج جاكيت مش اكتر او اكلة. انا هسيب لك جاكيت هنا في الأوضة دليل على اني كنت موجود، وهتلاقي نسخة من الجاكيت ده موجودة على القبر لما تيجي توصل الجاكيت للراجل. وصف لي القبر وفجأة اختفى تماما. فتحت النور ولقيت الجاكيت فعلا، ودورت في كل حتة في الأوضة ما لقيتش أي حد، حتى اني فضلت في الأوضة لحد ما النهار طلع، ودورت تاني وتالت ما لقيتش حد. رحت للمقابر القريبة من المصنع يوم اجازتي ولقيت فعلا نسخة تانية من الجاكيت. وتاني يوم لما رجعت لقيت صوت جاي من جنب بالظبط وبيقول لي ما اعرفش اشكرك ازاي، بس عموما ده فعل خير. من ساعتها قررت اني هسيب الشغل، وما حصلش اي حاجة تانية من بعدها. التجربة التالتة، مش عارف اللي هحكيهولك دوت تفسيره ايه. انا مؤمن تماما ان الغيب بايد ربنا، بس انا فعلا مش عارف تفسير اللي حصل ده ايه. الحكاية ما تخصنيش انا شخصيا، تخص جدي الله يرحمه. جدي حكالي واكد لي ان الحكاية دي حقيقية. جدي كان شغال ساعتها في جريدة، وكان لسه شاب صغير، وبحكم شغله لازم دايما يتنقل من بلد للتانية، وكانت اقرب وسيلة ساعتها للسفر هو القطر. ركب القطر من سوهاج للقاهرة، وأول ما ركب كان في راجل راكب جنبه. الراجل ده هو شكله عادي وأقل من الطبيعي كمان، بس حس ناحيته بشعور غريب زي ما يكون مستغرب شكله، ولكنه كان طبيعي جدا. وصلنا أسيوط، والراجل ده كان ابتدى يبصلي كتير وحاسس بنظراته من ورا الإزاز. ملامحه طبيعية، شكله كان أسمر ورفيع شوية. بعد ما وقف القطر في أسيوط فضل مبتسم وهو بيطلع سيجارة، فطلعت ولاعة وولعتني وقلت له اسمي كذا.
ابتسم هو كمان، والغريب انه قال لي اسمي واسم والدتي. سكت وفضلت مبرق له برعب شوية وقلت له حضرتك تعرفني؟ قال لي لا، دي اول مرة نتقابل. بعدها ب10 دقايق قال لي انا خايف. سألته ليه؟ قال لي بعد ساعة القطر هيبطأ سرعته وهيقف بين المنيا وبين سويف 6 ساعات. في عربية البضايع اللي قدامنا هتتقلب، والسبب هيبقى مجهول لأنها خرجت عن القضبان فجأة. ربنا يسترها يا فندم. قلت له إني مش مصدق وإن ربنا وحده هو اللي يعلم الغيب. فضحك ونام. بعد ساعة فعلا القطر بطأ سرعته وبدأ الركاب يتنرفزوا، بس أنا كنت قلقان ومرعوب من اللي نايم جنبي ده. فعلا حصل في الليلة دي كل اللي قاله. كانت مشكلة فعلا ساعتها، والقطر فين وفين لما صلحوا كل حاجة، وما شفتش الشخص ده تاني. روحت بيتنا ودورت على أقرب شيخ أحكي له كل اللي حصل لي، وقال لي إن ممكن جدا الشخص ده يكون ساحر وهو السبب في قلب القضبان، لأن محدش يقدر يعرف الغيب غير ربنا. أما اسمك ومعلوماتك فهي سهلة جدا إن هو يجيبها عن طريق قرينك. بس كده. لو حصل لك أي موقف مع العالم ده ما تنساش تحكي لنا عليه في كومنت تحت، ولو عجبتك الحلقة شيرها مع أصحابك اللي بيحبوا الرعب. سلام.